تعالى يا كداكي، تعالى تعالى، ما تتكسفش. مساء الجمال والفرفشه يا اداره. اهلا يا طاعون، ازيك؟ اقعد يا هيما، انت وانا جايبك اخطب لك. ايه الخجل ده؟ اقعد. الحمد لله يا كبير، هيما ابن منطقتي واخ اصغر ليا. ما انا شفته امبارح حتى بالاماره، كان عامل لنا قلق هنا في المحل. لا يا كبير، القلق ده انا ما احبوش. حتى بالاماره انا اول ما لقيت الدنيا غيمت خلعت احتراما للمكان. لا وانا الحركه دي عجبتني قوي. امال يا كبير، هيما ده ابن اصول، ده كان هيدخل المرداديه بس مجموعه فشل. بس انا مش عارف افضيله ترابيزه ولا قعده، الدنيا موسم وزحمه زي ما انت شايف. صاحبك وضيفها كاب على راسه من فوق مره يعني كده ولا حاجه، مش كل يوم. طب ما تضمه يا كبير يشتغل معانا. انت بتفهم في ايه يا ابراهيم؟ بيفهم في ايه؟ ده الراجل شيف قد الدنيا. مش لما اخذ مستر كنتاكي عمل خلطه الفراخ فسموه كنتاكي، هيما بقى اللي دخل خلطه الكبده فسموه كبداكي. واحسن حاجه فيها ميزه تاكل كبداكي في الجيزه. خلاص دخلوا مطبخ نجربه. لا مطبخ ايه يا كبير، ما تفنيش بالحقيقه، ابوس ايدك. ما تخليني هنا في الصاله، ده انا عجبك قوي، شغلني اي حاجه في الصاله، ان شاء الله تشغلني رقاص. جبت الموضوع في منت وقلت لها رايح فرح، بس كهربت ام يا طاعون زي ما تكون عكشتني مع واحده. جت طاعون يا ابني كبداكي، ده انت طلعت كتكوت يا جدع. الله، طب ما تفكك منها بدل ما هي مربيه لك الهلع كده. يا طاعون يا طاعون، اللي ما يخافش من حرمته ما يبقاش راجل. اللي ما يخافش من حرمته ما يبقاش راجل؟ امال يبقى ايه؟ جد شويري؟ انا عارف بقى. ايه الحكمه الغلط دي؟ طب انا اروح اشوف الشغل بقى. الشغل؟ مش عارف انا ايه حبك في سن المعاشات ده، هيما كنت اشغلك بقى في دار الامل بدل الكباريه ده. اتدلع يا هيما. انت منوران على فكره. تمام. ايه؟ انت ما نمتش ولا ايه؟ مطبق من امبارح. ايه اللي لاحس عقلك يا كبد؟ ولا لاحس ولا نيله، المهم الواحد ما ينامش في الشغل. طب انا جنبك هنا، هنهي الحوار مع بنت الكئيبه دي واجي لك. قشطه. امن المنطقه. مش شغلتي بس عينيا. نعم يا نوال. ايه؟ هو انا معرفش اشوفك غير لما اقول لك اني هقول للبرنسيسة على شغل الليل واخره. وايه تاني؟ كبي كده يا حبيبتي كل اللي في بطني. الله، انت بتكلمني كده ليه يا كبداكي؟ ان كنت نسيت اللي جرى هتتدفتر تنقرة. انا مش واحده لا مؤاخذه تاخد منها غرضك وتقلبها في قرشيناتها وصيغاتها وتديها قفاك. لا يا حبيبي، انا مشيت معاك تتاتا عشان حبيتك، لكن انا واحده بتسناس ومحترمه. لا والصراحه مفيش انضف من كده. وايه كمان؟ تكونش فاكر لما تديني الوش المغبر ده هتخلص مني، تبقى عبيط. انا من سنترال يا اخويا تخش تعمل مكالمه وتمشي. لا سنترال يا نوال، ومدتك معايا خلصت. والطيب احسن من الوحش. وزي حبيبتي ما انا وانت دخلنا بالسرسبه هنخرج بالسرسبه، لا من شاف ولا من دير يا نوال. لا يا حبيبي، ده انا عامله زي الشوكه اللي ما تطلعش غير بالدم. انا بقى هقول لكوريا وفطمها على الليله كلها. انت غلبانة يا نوال، اوعى تكوني فاكرة نفسك قرحة. انت يا بنت ما تجيش ضافر في كبداكي. اوعى تكوني فاكرة ان انا خايف منك ونازل قبلك عشان موضوع هقول لكوريا والهبل ده. لا فوقي، ده انا راجل، ولو هتقولي لكوريا على اللي حصل هقلعها من رجلي اليمين زي ما قلعتك من الشمال، واعيش برنس. بس انت بقى هتعملي ايه يا ماما لما اقول لجوزك على علامات اللبس؟ وعد له الحسنات حسنة حسنة، واوصف له اوضة نومه والملة المكسورة، وغيره وغيره يا نوال. ما تلعبيش مع كبداكي يا نوال، انت مش قدي.
يلا يا عم تعوم نغور من الحته الناكسه دي. ماشي يا اخويا احاسب وحصلك. معلش يا استنوال ساعة شيطان ما تشيليش نفسك، هما الرجالة كده جنس كلب، يسمعني حين يراكسني كلمات ليست كالكلمات، وبعد ما ينول مراده يخلع. بس بقى خلاص، لا أنا كده مش هبقى مطمن عليكي. بصي هاتي رقم تليفونك هرنلك من عندي وابقى اتكلم اطمن عليكي. ماشي خلاص بقى، خد يا ست الناس أنا ههبق وهبقى اكلمك اطمن. لا حول الله. دستور دستور يا اهل الدار. صباح الفل يا ست نوال، يا رب تكوني ارتحتي وعرفتي تقعدي في فرشتنا المتواضعه. زي الفل يا ست عون، نعمه من عند ربنا. ده انا لولاك كان زماني مرميه في الشارع، كلاب السكك بتنعش في لحمي. يا ست نوال انت مش عارفه قيمه نفسك، انت ست محترمه اي وان، بس الدنيا هي اللي ملعبكه معاكي. بتفكريني بمدام فاتن ولا مؤاخذه حمامه في فيلم اريد حلا، وانا ما يرضينيش البهدله اللي انت فيها دي. روحي يا شيخ، ربنا يكرمك ويفتحها في وشك. بصي بقى يا ستي، ربنا وحده هو اللي يعلم انت زي اختي، وانت ما شاء الله جمال وجسم ورسم وعود، ربنا يحميكي من الميكانيك. وعيون الناس بصاصه، وانا ما يرضينيش عيل خبق كده ولا خروق كده يلسن عليكي، يقولوا سابت بيت جوزها وقعدت ببيت شاب اعسب مفتول العضلات ولا مؤاخذه مسجل خطر وسمعته زي النيله. ها؟ طب والعمل ايه؟ لا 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 لا، العينين الحلوه دي ما تعيطش، انا حجزت لك في بنسيون قريب كله حريم، ما بيعديش من جنبه دكر بط حتى، هتعيشي هناك معززه مكرمه، وانا هكفل بيكي من كفه شيء، عشان تبقي بعيد عن ايد الرجاله ولسنه الخلق. وانا اللي قاعده عماله اقول تعون ده صايع، لا مؤاخذه يعني، اكيد جايبك هنا عشان طمعان فيكي، وعماله اسال هيحاول امتى يجيب رجليكي؟ أتاريك أرجل من كل اللي عرفتهم في حياتي السودة. طب إيه رأيك بقى إن أنا خلصت شغل ورحت مغير جري وجري عشان أجيب لك فطار، عارف إنك على لحم بطنك من إمبارح. يلا بسم الله، شوية كباب وكفتة بس يستاهلوا فمك. كمان كباب وكفتة؟ ده لسه البلد فيها رجالة. قولي لي بقى يا أميرة القلوب، مبسوطة في البنسيون؟ الحمد لله. ناس كويسين وطيبين، بس أنا عايزة أرجع البيت عشان ألم هدمتيني. واتخانق مع سلومه الكلب واخد منه ورقتي، الراجل الناقص زي ما يكون هيرميني، لا كاتب لي مؤخر ولا قايمه. لا لا لا، ولا تروحي ولا تتكلمي ولا الجو ده، وانا هبقى اجيب لك الورقتين بتوعك بس بطريقتي. خلاص، المهم بقى تركزي معايا دلوقتي، تاخدي الحتتين دول تجيبي لك ايه هدمتين حلوين بس يكون فيهم طقم ملعلت كده وبروبرو. ليه بقى؟ لان انا هخرج خروجه ما خرجتهاش قبل كده، هعيشك في امبيانس لم يحدث من قبل. بس كده كتير قوي يا ست عون، انت جمالك بقت مغرقاني. ولا كتير ولا حاجه، انت ست بنت حلال وطاهره وتستاهلي كل خير. تصدق بالله انا شكلي فعلا بنت حلال وربنا عوضني بيه. انا مش هقولك زي ما قلت لسوكه وشوفوا وقتك وكده، لا انت بتاعت انا وطلع معايا السلم من اوله، سيبي لي نفسك كده خالص، انا بعون الله هخليكي نجمه مصر الاولى باذن واحد احد. بس ما تقطعيش، شوفي بقى عايزك تسيبك من البنسيون اللي انت قاعده فيه ده، انا عايز ان شاء الله كده اخد لك شقه صغننه ومحندقه بفرشاها ولوازمها، تبقى جنب المحل تقعدي فيها وتبقي بتاعتي. نعم تبقي بتاعت المحل يعني قصدي. تعود تعالى يا ابني وصل ستك ناني، وقف لها تاكسي ليموزين خمسه راكب. وماله؟ اتفضلي يا عمر. ست الناني تؤمر واحنا ننفذ. جرايه يا بنت نوال، ايه العباره؟ بيت يا نوال، انت هتمثلي بروح امك ولا نسيتي نفسك ولا ايه؟ انت ناسه مين اللي جايبك هنا؟ الله، جرايه طاعون، انت اول مره يا اخويا تلغيني باللغه دي. وطي صوتك يا بت، عزوز المعفن عمال ينطق فيك لفوق لفوق لما دماغك هتخبط في السقف، واحنا بيختس بينا الارض، وشويه ناني وشويه ست ناني، هي ايه؟ ايه؟ تكرهني الخير يا اخويا؟ لا يا دنيا ما اكرهش الخير لحد، بس احبه لنفسي قبل اي حد. انا جايبك هنا عشان تاكليني الشهد، تقومي تروحي مع عزوز والبس انا واكل على قفايا؟ امزي. عايز ايه دلوقتي يا طاعون؟ فيها لخ فيها يا نوال، ربع اللي داخلك بتاعي، والا ورحمه امي اللي موعه على شكلها، زي ما جبتك دنيا الليل والفلوس ارجعك تاني اسفل السافلين. ربعه. يلا يا ست ناني. بقولك يا نوال، كنت عاوز اتكلم معاكي في موضوع كده. اسمي ست ناني. ماشي يا ست ناني، كنت عاوز اتكلم معاكي في موضوع يا ست ناني. ما عنديش وقت. استني بس.
استني بس، لسه زعلانه مني. ما يحكمش. نسيتي كبداكي؟ كبده مش سوق. بقول لك ايه، نسيتي كل ده؟ بصي انا هقابلك بكره قدام المحل الصبح وافطنك على كل حاجه، ماشي؟ افكر. فكري. والله وحشتني الشلدومه قوي. ما خلاص بقى نوال، كبداكي غلط وبيصلح. بقى عشان ما حبيتك تقول لي هقول لجوزك على لوح السرير المكسور والحسنات اللي في جسمك والسيئات ليه؟ واحده جايبها من الشارع؟ يا بنت بهزر بهزر، يعني انا هقول له ادي راسك ابوسها لو زعلت؟ اوعى كده. ما خلاص بقى نوال، ما انت عارف ان كوريا كانت عامله لي مشاكل، بس انا خلاص سبتها، ما فاضليش غير نونا. وهب لنا بقى وبرياله وهصدقك. انت ديلك عمره ما يتعدل يا كبداكي، ده انا حافظاك. انت بس مش لايدة عليك شغلانتك العرة في المحل والخدمة على الزباين وعايز تاخدني سكة. تصدقي عيب عليكي، مش انا نوال، انا راجل، مش انا اللي اكبر من سكة حر. وكمان الموضوع اختلف، انت ما بقيتيش متجوزة وانا ما بقيتش خاطب، يعني احنا لبعضينا. هو الموضوع فعلا يا اخويا اختلف، والرجالة بقت حواليا زي الرز كده ويتمنوا لي الرضا ارضى. طب وهيمة؟ هيمة السجق كبدة الحمامة نوال، انت بقى عشان ارضى عليك تبين لي كرامة رقبتي. تعون واقف لي زي السلمة المكسورة في الطلعة والنزلة، فبعدوا عني عشان اللي عايز اجرب اذاه ولا ليا شقة ادوقه اذيتي. هي كرداسة اقرب ولا ناهية يا تعون؟ لازنين اقرب من الاتنين يا كبداكي. طب سكة نوال دي بقت ازل اللي هيعمل نفسه مطب فيها، فانت عشان حبيبي انا قلت اقول لك تبعد عن السكة دي. جرايا كبداكي، هو اللي هنقوله هنعيده؟ احنا مش قلنا مش لازمك؟ كان بس دلوقتي لازماني. يعني ايه؟ يعني كانت معايا ورماتها وبعد كده حلت في عيني فوطيت جبتها. نوال ظبطت لك طاعون، لو بس حاول يحكها قولي لي هرجعه بطن امه تاني. انت كده اشتريت رضاي ودفعت عربون، بس حرس مني عشان انا دلوقتي ناني مش نوال. صحيح، ابقى فكرني اخلي عزيزي ينطقك في المحل عشان تبقى الطب. عن اذنك. اتفضلي اتفضلي. متشكرين يا انسه ناني، متشكرين. ناني نوال.